مساء النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله كلكم بخير وكلكم بصحة جيده. اجي نديكم معايا اليوم نوريكم كيفاش دوزت نهار. اليوم مشينا للشارقه، عرضت عليا صاحبتي هي وراجلها، انا وراجلي ووليداتي. مشينا للشارقه فين تيركبوا ال jet ski. الصراحة عرفتوا البنات، والله الا شحال من عام وانا هنايا اول مرة غنمشي لهاد البلاصة ديال الممزر تيركبوا فيها ال jet ski. قالت لي يلا انا عارضه عليكم، ومشيت وتصدمت في الاسعار. لقيت ان الساعة ب 120 درهم ولا 60 درهم. انا خديت غير نص ساعة لانه ما غنقدرش، واول مرة وخايفة ما نعاودش لكم. يلا معايا. عرفتي راه كنترعد، كنت خايفة لانه اول مرة غنركب، ولكن واخا هكا كنت غادي نزعم اليوم غادي نركب. المهم ركبت، عرفتي غير كسيريت وهو يمشي طار. صافي في الاول اللي كنت خايفة غير 10 دقائق الاولى، صافي من بعد صافي تعودت وعجبني الحال. دوزنا ديك الساعة ديالنا. من بعد قالت لي البنت يلا نمشي نعرض عليكم الحوت. مشينا، قلت لها غتديني لواحد المطعم لانه احسن مطعم كاين في عجمان اللي كيدير الحوت هو مطعم الساكوزا. قالت لي يلا نمشيو. الصراحة كتعجبني التتبيله ديالهم وكيعجبني الطريقة باش كيطيبوا الحوت. مشينا، قالت لي يلا، حتى هي ما عمرها ما جرباتو. قالت لي باغا نجربو، قلت لها انا راه ديما كناكل غير عندهم. قالت لي يلا نمشيو نجربو. دخلنا المطعم خاوي ما كاين حتى واحد. قلت لي يلا جيو تفايلوا بينا، يمكن حيت باقي ما جاتش وقيت الغدا، يلا كانت ديك الساعة الوحدة ولا الجوج. فدخلنا. المهم كتمشي عندهم للداخل باش كتختاري الحوت اللي بغيتي، كيعبروا لك بالكيلو، كيحطوا لك وكتعبري وكيشوفوا شحال من كيلو، عاد كيحسبوا لك الشوا وداكشي. المهم انا الصراحة بغيت ناكل كروفيت حيت هو اللي كيعجبني. البنات كل واحد شنو خدا، صاحبتي شنو خدات وراجلها شنو خدا وراجلي وليداتي. صافي قلنا لي وجدوا منا ودرنا التتبيله اللي كدير دائما، ديك العطريه اللي كطيب بها دائما هي اللي دير ليا. هادو مصريين تيطيبوا داكشي الصراحة غزال غزال، الطريقة عندهم في الحوت واعرة، وعندهم حتى القهوة. يعني فيك ملي تسالي من عندهم الماكلة تجلسي ديك الساعة تشربي قهوة ولا تشربي اتاي ولا انت شنو كيعجبك. واللي عجبني عندهم واللي كيعجبني دائما عندهم فين تحطي الدراري الصغار زعما باش ما يعصبوكش وداكشي، كتحطيهم يلعبوا شوية مع بعضياتهم. قلت لي دير لنا الطبلة كبيرة حيت حنايا راه ماشي غير واحد ولا جوج. قلت لي سربيني جيب لي الشوربة راني فيا الموت تاع الجوع، عتقني بعدا غير بالشوربه. جاب لي الشوربة ديالهم انا بعدا كتحمقني، كيديروا فيها ال filet والكالامار وال crabe، ولكن كتعجبني وكيديروها حارة. وصافي قلت لهم يلا جيبوا، حطوا الماكلة، حطوا التبوله، حطوا الرز الصياديه، حطوا بوزروك، حطوا الكروفيت، حطوا عرفتي الريحة ما نعاودش لكم البنات. الكلامار اليوم ما عجبنيش عندهم، دايرينو كبير بزاف، واخا ديما كتعجبني باكلتهم، ولكن اليوم ما نكذبش عجبتني الماكلة كلها. الكلامار ما عجبنيش، الكروفيت كيحماق، البوزروك كيحماق، الروز، التبوله، الحوته ديك اللي كيحلوها سنكاري كيحلوها كيتبلوها يديروها في فرنسا هي داروها واعرة. ولكن اليوم حاجة وحده اللي ما عجبتنيش عندهم اليوم الكلامار ما عجبنيش، ما كانش كما كناكلو دائما. صافي كملنا غدانا البنات، قلنا يلا نمشيو. قال لك راجلي يلا نمشيو نشربوا قهوة. قالت لك صاحبتي لا حطوني انا الاولى، حطيناهم هي وراجلها. قال لك يلا نشربوا قهوة، وانا كيتسحبني غيديني زعما القهوة وغنمشيو نجلسو نتقهواو وداك الشيء. هو يصدمني، جابني عند مول القهوة فين كيطلب لي ديما القهوة، قال لي جيب لها قهوة للطوموبيل تشربها في الطوموبيل. عرفتي تعصبت، شدتني التعصيبه وتفقس. قلت له صاحبني واش غتديني القهوة؟ قال لي زيدي في حالك. قلت له ماشي مشكل، خليني نشطح مع قهوتي ماشي مشكل. المهم داز النهار زوين، ضروري في الاخر ما غتوقع شي حاجة، ولكن المهم النهار بعدا داز زوين. وشكرا بزاف على المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.